السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، الساعة تشير راها 7:30 صباحا، 7:30 تاع الصباح. الطقس ça va، ما كان pas ماشي برد تاع تما، راها 11 degrés عند monsieur Google، mais ماشي برد تاع تما. نسيو نفتحو. هي دافيه في النهار، الصباح شوية برد، في الليل كذلك، بصح كي تجي 11 تاع الصباح تقلع ديك السميشه هذيك يدفى الحال. طقس قد تقول ربيعي. اليوم صبحت مطحطح، اليوم vraiment راني مطحطح les DZ، ما قديتش نوض. كنت غادي كاع، ما نكذبش عليكم، كنت غادي كاع زرطي، صبحت عيان. البارح ولت عليا بالعيا هذاك كاع نهار وانا نجبد وبكرت على 4 تاع الصباح، فاهم والله لا طحطحت يا عينك. انسان كي كتر على روحه يعيا. ايوا الحمد لله هذه هي. بصح كي تنوض تحل عينيك وتخرج وتصوتك ديك النسمه، ايوا فاهم صاي راك فيها بطاي، راك فيها. بغيت نسلم تانيك على واحد خونا، بغيت نسلم على نديرو له dédicace خونا ايمن جديد. ايمن، يا ايمن خويا، ان شاء الله نجو ونشوفوك اسيدي، راك هنا في المقام، راك غير حدايا. نجي عند خويا ونجي نشوف ايمن خويا. ايمن دوك نحكي لكم كيفاش l'histoire. ايمن عندي مرت frangin عيطت لي البارح الصباح، allô ça va bien لاباس غايا les enfants bien. قالت لي تلاقيت مع واحد الجاره وسقستني، قالت لي اميرال كي يجيك. سمحوا لي les DZ، كانت عندي la mémoire vraiment saturée انا و la mémoire تعرف مع les vidéos بزاف وكلش. قلت لكم كنا نهضروا على خونا ايمن. ايمن شافني نهار اللي كنت نهار اللي رحت عند ال frangin تاعي في المقام في الحانوت، اما تما عرف، قالها كي خو خالد على ال frangin تاعي الصغير. Donc يتبع les vidéos تاعنا. ايمن عنده 15 الله يبارك ما شاء الله. Les vidéos تاعنا يتبعوهم اللي عندهم 15، اللي عندهم 50، اللي عندهم 20، c'est un plaisir. وقلت لها ان شاء الله كاش من نهار نجي نشوف خويا ايمن. Donc ايمن une grande dédicace لايمن، الله يحفظك ايمن، merci ça fait plaisir خويا ايمن، c'est un plaisir والله العظيم. ونهار اللي دخلت عند ال frangin تاعي، نهار اللي دخلت عند ال frangin تاعي في الحانوت، كان معايا توفيق، كان واحد تما يساوي ولا كان يشري ولا مش عارف على ال frangin، عرفني تاني كان حكيتها لكم amiral oui انت كي درت عرفني خو، كان لي ب la voix تاع توفيق. Alors توفيق راه يعرفوه اكثر مني انايا، خاطر كي نقعد عليه توفيق ريح، توفيق جمع، توفيق منا، فاهم بلاصتي. oui السلام عليكم يا شيخ، صباح الخير. مخدة في شحال ما ديناهاش اليوم، راني عاير، غادي ندي مخدتي، راني vraiment عاير. Voilà خويا ما تخلونيش نرقد، خلوني نرقد انا خوكم هنا يا ونني يا ابن عمي، هنا مخدتي، هنا الكابس تاعي ندير نني، نولي ندير نني هنايا، ندير داخل كسموها RTL ولا نرقد. Oui والله لا عييت خوتي، رانا نبطايو في هذه الدنيا والله. البارح تاع كي رقدت على فمي يا محاينك، كيما هذاك اللي. لقينا هذا قدرنا المغني كنا في سوغرا تاع العاصمه، سوغرا بكا داير جلابه، راقد هاك بانش على فمه، واعرة هذيك الرقده، هذيك تاع ام بطيحان، هذيك فاهم، هذيك تاع العيا تاع راك vraiment عيا. والله لا رقدت، المراة قالت لي البارح رقدت مع فمك، والله عيات المخ عيا. رقدت كانت اش رقدت، دخلت صليت كليت غير شوية وخبطتها برقده، كانت 8:45 ولا ما مداريش نرقد 8:45. انا نبغي نقصر، نبغي نتفرج، نبغي منا، نبغي نغزغز، والله العظيم والله ما قديت، والله 8:45 رقدت سكرت ما قديتش. ايوي من 4 تاع الصباح وانا نايض، ومن بعد عاودت وليت لبلاصتي، صحيت لي حفظك بشير، عاودت وليت لبلاصتي. قعدت صاير القاد راح لك فاهم، عاود أذن الفجر، توضيت صليت، كنا بلا ما راك فاهم، خلعنا ما جا تاع كي سمعت الموتور من بلاصتي، هذيك اللقطة تاع كارطافو خويا تحشاوه بلا مو عمي. ايوي en espérant كيريقلونا هذا الماء، والله العظيم مشكلة كبيرة، والله لا مشكلة كبيرة. ما تاع السيمانة كاع ماشي affaire تاع بالسيمانه، يطرقوا السيمانة كاع، شوف كاع دير كاع réservoir تاع قد الباطيمه وما يقدرش، c'est مسخير هذا. كانت خطره في السيمانة يجي الماء، c'est pas هذا كاع ماشي حل هذا. خطره في 3 ايام، خطره في اليومين، تقدر تجيري une semaine، ما تقدرش تجيري راك فاهم، pas gérer une semaine. oui هذه تاع هذه خطره في السيمانة، وهذوك على ما يديروش un planning في هذوك صحاب اديو، هذوك تاع la communication تاع la page تاع فيسبوك يتمسخروا بينا كل خطره يديروا، وانت دير انت هذا ال message انت كي تزيد، ماشي كي تحل السباله دير publication في la page تاعكم تاع فيسبوك. انا نهضر لي راه la communication تاع la page تاع اديو، normalement ديرها le message، ديرها la veille، ça y est ديرها بنهار قدام، ولا قالها موت الاحياء اللي غادي يجوا، ماشي ديرها كي تحل السباله وتقعد تضحك انا حاليا على 4 تاع الصباح تروح دير publication، عبرك انا متمسخير، هذا يسموه تمسخير هذا. والله وهادو اللي ما قديتولهاش دايركم حاكمين هذا ال domaine وكاع جبدوا رواحكم، سبحان الله هذه مسؤولية، هذه ما قدش عليها يجبد روحه. خلينا الشعب يعاني كيما هاك معاناة. وصلوا حتى البارح بلعوا الطريق تاع عند حي الجزيرة، بلعوا الطريق والفوضى وصوالح وكلشي، ماشي كيما هاك. لا يليق لها يقولها حل، هذه تاع خطره في السيمانة كاع ماشي affaire. انا نهضروا على الماء 2023، مازال نهضروا على الماء، جا ما جاش 4 تاع الصباح، وعلاش ديرها على 4 تاع الصباح؟ علاش ما ديرش تشوف deuxième jour؟ انا نهضر صباح نهضر على الماء، المهم خلونا نهترفوا في هذا الصوالح. الماء ماشي على 4 تاع الصباح اخي تتلقاه، الماء تتلقاه الصباح على 8 تاع الصباح، OK تحل السباله على 8 تاع الصباح تبلعها على 12، داك بغيت تبلعها الناس تكون نايضه، ماشي على 4 تاع الصباح ملي تكون راكده الناس. C'est fait exprès، ça veut dire ما تعمروش. انا طلقتها هي ايوا مسكين اللي كان ال week-end كاع السيمانة هو خدام بغا يريح بال week-end يدير la grasse matinée، لا ينوض اللي قلة ينوض كي 4 تاع الصباح ينوض يعمر ولا باتت فيه، ينوض مسكين على 9 ما يجي يعمر شارع ما عنده بواسين ومش عارف، وكاين اللي ما عندهش les réservoirs، كان عنده مسكين غير الباسينات ما يجي يعمرهم تا يطفوها عليه. تمسخير هذا كاع، هذا تحسب راكم تسكروا سكارة، راك فاهم سكارة في هاد الشعب. المهم les DZ الله يعطيكم الصحة، راني طولت في la vidéo، نقول لكم نهاركم مبارك ان شاء الله، واليوم الحد bon week-end الناس الغربة اللي راه مريح ي profiter يكمل النيني تاعه. واللي راه خدام ربي يعاونه، وتحياتي خالصة اليكم ونهاركم مبارك ان شاء الله. السلام عليكم، ciao ciao، السلام عليكم les DZ.